وإنه أنا الحمل الطبيعي لا يمكن يتم إلا عن طريق الحقن المجهري أو أي أساليب أخرى بسبب خطأ طبي. وبلشنا نجمع هالمصاري مشان نعمل أول حقن مجهري وما يتم الحمل، تاني حقن ما يتم الحمل، 3 مرات وما تم الحمل. بعد 4 سنين هون أكرم أفندي شو قال لي؟ قال لي ليك يا بنت الحلال، أنا بدي أولاد، أنا هيك ما فيني أعيش، بتعرفي الأولاد زينة الحياة. قلت له والله أنا قلبي دايب على أولاد أكتر منك، يعني أنا شو طالع بإيدي؟ أنا ما كان فيني شيء، أنا ما بدي الأولاد إلا معك. قام قال لي بس أنا بدي أتجوز. قلت له والله أنا اليوم مشتهي من قبل بكرة يصير عندك أولاد، بدك تتجوز؟ ماشي، على عيني وراسي، تجوز. وقت عم بحكي لها لأمي، وقت رحت لعندها وقلت لها هيك هيك بده وأنا عم ببكي وزعلانة، قالت لي على شو بدك تزعلي لك يا أمي؟ ويتجوز دخيلك، ايه ايام بيجيبوا لهم 6 7 اولاد بنات وصبيان وبيروحوا بيطرقوها جازة، عاد هذا على القليل له سبب يعني. قلت لها يا امي والله بس ما يعني الشغله ما مني. قالت لي لك بنتي يعني قد من كان اول على اخر الزلمه بده اولاد، بده يفرح فيهم، وانت كمان بتتونسي بهالولاد، انت بتحبي الاولاد. ربي يا ربي الله على طول له حكمه يرزقك من غامض علمه. والله هي تقول هيك وانا اقول من وين. 3 مرات جربنا الحقن المجهري والمصاري صارت يعني مثل ما بقولوا رح نتدين شوية التاني، إيه من وين ما بعرف، المهم الله كريم. بس قالت لي أمي ليكي خليكي فتحة وذكية، طلعي فيه، إذا بده يتجوز نقي له أنت العروس واعملي حالك مبادرة وشاطرة، خليكي متربعة بقلبه، لا تبوزمي وتزتيه برا وتقولي له روح لعند هديك وتخسريه من بين إيديكي. هي عم فهمك الزلمة كلمتين ها هالقد بتضحكي عليه وبتاخديه لصفك. قلت لها شو يعني؟ قالت لي يعني شايفتيه بده يتجوز، قولي له ايه انا بوفر معك مصاري، انا بساعدك، انا بعملك، بده يفرش بيته ساعديه، اعمليه ساوي له. بس ليكي اهم شغلة من بيتك محل ما هلا انت قاعدة ما بتطلعي، إلا بجيب لها بيت اجار، شو بحط لها بالبيت يصطفله، بس هذا بيتك انت، يكون هذا شرطك. قولي له بدك تتجوز تجوز، بس انا هذا البيت ما بطلع منه، انا بضل فيه، جبت اولاد ما جبت اولاد اصطفل، انا ما بطالع برات هذا البيت. قلت لها قولك بيرضى؟ قالت لي غصب عنه بده يرضى، رايح يتجوز، هو شو رايح يعمل؟ والله يوم اللي رجعت قلت له اذا بتحب انا بدور لك، انا بشوف لك، انا بساعدك، انا بعملك. لقاها مني من السما هالحكي، طار عقله فيي. ويوميتها شو دللني وشو يا أم، انت الاصل، انت القديمه، انت الحلا، انت الغلا، يا اصيلي يا بنت الناس، يسلم بطن اللي حملك. عم اقول لكم عمل لي عراضه شوية الثاني. قلت له ليك بس الي شرط صغير. قال امري شو بدك انا حاضر. قلت له هذا البيت انا ما بطلع منه، هذا البيت بضل انا هون ساكنه، ما حدا بيطالعني منه بالايام. قال لا لا ما حدا بيطالعك، انت هون الاول والاخر، انت ملكة هالبيت. انا بكره بشوف لهديك ما بعرف مين من.